الخير، مساء النور، تحية لكل الناس اللي يتابعوا فينا على ترددات نسمة في أسبوع العيد. أياما معدودات تفصلنا على عيد الأضحى المبارك. هذاك علاش قبل الخضرة حبيت نبدأ من هنا، من مستلزمات العيد اللي هي ما تغيب على حتى دار. باش نبدأ بالشوايات لهنا، هذوما اللي باش نستحقوهم bien sûr، وخاصة نهار العيد عادة باش يبدأ عندهم دور كبير برشا باش يقوموا به، لأنه العيد عندنا نحن هو تخمة للاسف الشديد. هذوما بالطبيعة كلك المستلزمات هذه نتاع السفافت لهنا، سكاكن، وكل سكينة عندها ال rôle نتاعها بالطبيعة وشنو اللي باش تقوم به. donc لا باش نمشيو ثم الساشيات اللي يحطوا فيهم اللحم. وينهم الساشيات البيض نتاع congélation؟ هاهم بقداش هذوما؟ بقداش؟ ها قداش هم؟ برا بركة. لا تفضل، احنا حبينا نوريهم هو هذوما نتاع ال congélation اللي نحطوا اللحم باش نحطوه في ال congélateur. اجا منا هكا باش تنجم تتعدى وتنجم نمشيو نبداو بالغله غاديكا ونشوفوا بالطبيعة باش نشوفوا هما ال congélation اللي كنا نحكيو عليهم احنا تويكا. تو قداش يلزمنا من sachet يا حاجة؟ خذ 100. قداش؟ خذ 100 sachet وان شاء الله. وان شاء الله. على هالعلوش، على رخص العلوش. ايوا، هذايا هاكا الخوخ لهنا deuxième choix ب 2400. سوقكم غالي يا وليد حسب الخوخ هذايا. راهو نحكي لهنا الكراميل ب 2400. لانجاس السنة بدا يرجع بشويه، لانجاس بدا يرجع تدريجيا، معناها رد بالك. صباح الخير، اهلا بيك، الله المستعان، اهلا بيك. شنو احوال قضية العيد؟ خويا غالية. جارب. ولا غالية، احتكار برشا. كملت. لا اعطيني المعدنوس، انا اعطيني الحاجات هذوك. معدنوس ثم حتى 700 800. السلق كيف كيف والله مانيش عارف علاش. لا قل الحرة. مناسبة معناها comme quoi بالعيد او ما شاء الله fois deux، يولي fois deux. ربي ياتي، ربي ياتي. هو راهو مش وقته المعدنوس تويكا زاد، ما كي نحكيو حتى على الفصول احنا وغيرها. donc خلينا نمشيو هكاك ندخلوا الخضرة بالله غاديك في المشيره هذيك. مرحبا بك، مرحبا بك. لا نصوروا فيهم. شنو بابا؟ نصور. اي هاي برا نمشيو ندخلوا غاديك هكا وين ثمك الخضرة والغلة والناس تاخذ في العنب وكله. خلينا نشوفوا هما هاك تشوف الاقبال على مستلزمات العيد اكثر منه على الخضره. يظهر لي قداش العنب؟ وينه معلم؟ قداه العنب حاج؟ فرج مش لاهي بين، الله المستعان. ساعة لا خلينا وين نلقاو قداش؟ معلم يا معلم سجلها 1600 مش 2000 ولا 3 ولا 1600، ها 1600 العنب بدينار و600. به والفلفل هنا يا حاج؟ 1200. والطماطم؟ 800. راكم البلايك مكدسين هما راهو لهنا على خاطر بالفرز باش ما نظلموش. هايجا بالفرز انا كنا نقولوا مدام عسامه. مدام شنو هذه باش تغسل فيها الدواره؟ ان شاء الله. تغسلها انت الدواره؟ اي. كيفاش؟ على تو حاضرين باش حاضرين. امورهم واضحه، كاشتي. كاشتي، ربي يهدي. هاكا بالفرز لهنا نشوفوا شيء. قداش البطاطا مدام؟ قداش البطاطا؟ ترى اجا بحذايا بنوته، اجا بحذايا، اجا انت، اجا. خلينا ماما هيك هربت هي ما مسالش. اجا انت قضيت قضية العيد؟ لا مازلت نقضي. به ونهار العيد شنو باش طيب زقديد انت؟ كسكسي كالعادة. انت باش طيبوا؟ اي. راهو باش ناخذ مالا عم numéro تليفونك ونجي نذوق الكسكسي اللي باش طيبوا انت. اي. ها؟ اي. ان شاء الله عيدك مبروك. عايش عايش. نواصلوا ونشوفوا كيفاش حاجه. اجا بحذايا ما يسالش. هات هاتك الكروسه ويجا نحكيو لهنا. اعطيني سوم هذوما ساعة. قلت المعدنوس قلنا ب 700. اي والسلق؟ ب 700. 700. كراف 700. على بعض. على بعض 700. هاي باهي، كملت قضية العيد الكل؟ ونعمه بالله. ونعمه بالله. والعلوش وينه؟ في الدار بحياة راس وليداتي. ربي يفضلهم لك. ان شاء الله عيدك مبروك. يعيشك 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 يا حاجه. من العلوش للكل بحياة من كل شيء. بحياة راس وليداتي. خذيت له الثوم. كل شيء، وليداتي ربي يخليهم وينورهم. ربي يخليهم لك، ربي يخليهم لك. عايشك. باش ما نمشيوش في ال plan احنا نمشيو من هنا. خلينا نتكلم. الله عينك. الله عينك. بقداش البتنجال؟ خلينا نشوف نهارك انت تويك بدينار. ولد القمره 700، والبرج قرع 700 على بعضه. ياك حتى تم الصغير والمتوسط هذاك اللي ب 700. ها هاي باش ما تظلموش. هاكا كل وحدك العنب انت حاجة. ها باش لا باش ناكل كعبه بركة نعطيها للي معايا انا. هاي سي اشرف بو شكون انت؟ هاي اوكي صور فيها. وهلا بيك هلا بيك. هاي كملت القضية حاجة صحيح. هيا به هاي برا نمشيو. ديما نحاولوا نمشيو donc نحاولوا باش ناخذوا اكثر ما يمكن من عباد في حيز زمني ما تقصير شوية. احنا نذكركم واللي احنا في السوق الاسبوعية في المروج 4. donc affaire السوق اليوم هكاك والله فما حاجات باهيه فما حاجات خايبة. اي والعيد بصفة عامة شنو احواله؟ والعلالش جملة على الاخر. على الاخر والله العلالش déjà انا مازلت ما شريتش علوش. هاي هنا ماشيين للرحبه رانا نحن. انا تاع المروج. اوكي عايشك يا عايشك. هات المعدنوس يا ولدي وين ماشي؟ بشوية خلينا نشوفوا المعدنوس هكاك. قداش اليوم الربطه؟ 700. نص ربطه. هاي نص ربطه. هاي المراة عندها ربطه تدخل لنا بقداش؟ ب 400. هذه ترى بالله خلينا نشوفوها هكا. هي خير من 700. باهيه. ما يسالش تقول لنا هي شنو هي دبارتك اليوم حاجة؟ شنو؟ روز جربي. روز جربي. ايه خلينا نودكم ولا نشاهيكم بالله راهو على خاطر كي نقولوا روز جربي معناتها. تفضل حاجة تفضل تفضل. شو هربت المراة باش نقول لها اليوم مشروع سلطة معاك ولا كيفاش؟ انا كيفاش شنو مشروعنا اليوم؟ لا صايمه انا. باهي صح ان شاء الله ربي يثيبك. عايشك. ما انت اي باهي والصيام في الاشهر الحرم يعني. هي ما شنو باش تطيب في شقان الفترة؟ شقان الفترة باش نعمل بريك وشوربه وسلطة. وسلطة باش فاليك. ان شاء الله عيدك مبروك. حاج كملت القضية. شكرا لك محمد علي الفرشيشي، كنت معنا مباشرة من السوق الاسبوعية المروج 4. احنا.